اجتهاد البرلمانيين كاملين، وتفتح معاهم شي تحقيق وبحث كلهم، الا من رحم ربي، الا من رحم، بعض الاستثناءات القليله. اما اغلبيتهم غتلقى عنده اما تبييض الاموال، اما التهرب الضريبي، اما الشيكات بدون رصيد، يا اما رشوه، يا اما فساد، يا اما استفد من واحد العدد ديال الامتيازات. وشد ذاك البرلمان، هذا برلمان ديال الهاربين من العداله. هادو اللي هاربين العداله، بغيتو يديروا العدالة في البلاد، بغيتو يديروا القانون في البلاد، بغيتو يهضروا على مكافحة الفساد وتجريم الاثراء غير المشروع، يستحيل. حكومة وزرائها في تضارب ديال المصالح، رئيس الحكومة راه الشركة ديالو شاد صفقة ديال الدار البيضاء ديال تحلية المياه. بان واحد التحقيق في واحد الجريدة مؤخرا، جريدة ورقية الصحيفة، بان فيها بان هذيك الشركة ديال كذا تعاقد مع واحد الشركة اخرى في بريطانيا وكذا من اجل الاستيلاء على واحد الغاز ديال تندر، واحد السنوات ديال 99 سنة ولا 100 سنة. وهذا الشيء هاد التحقيق راه تنشر، راه ما كاينش في هذه البلاد اللي كلف راسو يدير يخدم. لا، المجتمع تينسى، راه غيسمع اليوم وغدا غادي يسمعوا، صافي تينسى. والله راه كل نهار تنديروا ليه قصة.